تغير، ولا شيباتي زادوا، ولا راتبي صار double، ولا صرت فلتة بالانجليزي فجأة، ودخاني السيء لساته مثل ما هو، يعني ما صار سيجار. ايه معروفة. وما نزل لي طبق من السماء، ولا خزانة أواعيي فتحتها ولقيت فيها قميص أو بنطلون جديد. كمان مزبوط، كمل. ولا فواتير الكهرباء تبعي لقيت عليها ختم انه مدفوعة، وسيارتي هي بذاتها ما صارت مرسيدس او سما. لك ايه؟ ولك حتى صوتي ما تغير مشان ما فكر صير مطرب، والسكر تبعي والضغط كلياته لساتهم مثل ما هن. ولك بعت لك هاي على الزعجي. فهمت فهمت العمل. وغيري حتى ما تغير. والله شو مين غيرك بقى؟ يعني المسؤولين هن هن، والفارة هن هن كمان. والله شو يعني بدك بين يوم وليلة تتغير الدنيا كلياتها هيك؟ لك يا سيدي يا عبود، نزلت على الحارة يا أخي، جيراني بالبناية هن نفسهم ولساتهم بنفس البناية، زعرت الأولاد لساتها مثل ما هي، والشارع شاهد على كل شيء ونفسه ما تغير. ايوه. ولك يا رجل حتى حاوية الزبالة اللي اختفت من كم شهر ما بينت براس السنة مشان تسلم علينا. هلا بعد كل هاللت تبعك هذا شو اللي بدك تقوله؟ ها؟ اللي بدي اقوله يا عبو انه كل الامور على حالها وما تغير شيء غير الرقم يلي على اليمين، كان 4 صار 5. ايه. وبقية الاشياء يا عبود لساتها على حالها.